السلام عليكم لي ليدر ديال اوريفلام. البارح كنا قلنا انه غادي نديرو فورماسيون بتيت فورماسيون على كيفاش تخدموا في لو سيت ويب. ياك هنايا غادي نبداو. المهم ها هو لو سيت ويب، كدير oriflame.ma ولا كدير ma.oriflame.com. كتدخل على لا عندك الكتالوج هنايا، شتيها هو هنايا بليس ان غيد دو ماكياج. هذا اللي كليكيت عليه راه كيخرج الكتالوج ديال لو موا 10. هنا لي زوبورتونيتي دافير على حساب الى نتايا. المهم كيعطيك دي زانفورماسيون على الريزو. هنا سانسكرير شي اوريفلام، الا بغيتي انت تسجل ولا شي واحد يتسجل اونلاين. هنا سيرفيس كليونتيل، هنا عندك لي غام، لا روتين، سوان دابو، مكياج، بارفان. المهم كاع لي برودوي كاينين هنايا، حقاش راه اون بليس ديال الكاتالوج راه كاينين دي برودوي هنايا خصكم تشوفيهم، تشوفوا شنو كاينين هنايا. صافي كتعود هادو لي باك و كيلكو زانفورماسيون دو بليس. المهم ندخلو على لا سو كونيكتي. اول حاجه كتدخل هنا، كتدخل لو كود ديالك اولا الايميل باش سجلتي. انا ندخل لو كود ديالي. ها هنايا كتدخل المود باس ديالك. غالبا نتوما كيكون عندكم نيميرو ديال لاكارت ناسيونال باش سجلتو، ياك هو اللي كيكون الكود. المهم حنا دخلناه. دو بليس راه ممكن تليي الفيسبوك مع لاباج وتولي تدخلها من الفيسبوك. المهم ندخلو. حنا دخلنا. اوكي، غنجيو هنايا غنديرو. هذا هو لو كونت ديالكم، غادي تشوفوا كيفاش داير. هذا لو بروغرام دو بيانفوني هو اللي سدينا قبيله. المهم باش نشرح لكم بروغرام دو بيانفوني، هذا كيكون ديالكم ديال لي نوفوز انسكري. عندك الا دخلتي 100 بوان في لو بروميير موا كتاخذ هاد لو باك ب 49 درهم، هذا ساكوت 300 درهم. لو دوزيام موا دخلتي 300 بوان، كيكون عندك واحد من هاد لي برودوي. مثلا عندك هاد امبر اليكسير دايره 400 درهم كتاخدها ب 49 درهم. هاد ديال ايكرون دو سولي كتاخدو حتى هو نفس المشكله، نفس القضيه هنايا. لو تخوازيام موا حتى هي نفس القضيه، كتاخد ان دي باك ولينا خصك ديما كدير 100 بوان 100 بوان 100 بوان. اوكي، المهم هنايا عندك. صافي كندوزو. حنا نشوفو دابا نديرو سيزي نورمال ديال لا كوموند. كتجي هنايا الفوق، شتيها؟ كتجي هنايا الفوق كدير كوموند رابيد، ياك كتجي لو كود دي برودوي. كتجي على لا مثلا غادي نعزلو لو كرايون اللي هويا لو كود ديالو 31557. عارفين نتوما لو برودوي راه فين كيكون؟ شتا هو طلع ليا. هذا هو لو برودوي اللي عزلت. دوزيام برودوي كاين 3 4 3 8 7. المهم عزلت انا الياتوار هذوك لي برودوي. هادي بوما ليفر. وغادي نعزلو هذاك لو باك اللي فيه ا بي، ياك كتعزل ان برودوي من ا و ان برودوي من بي. نوريكم كيفاش كتدخلو. المهم ندخلو لافوكا. مثلا عزلت من ا لافوكا اللي الكود ديالها 3 4 زيد 065، هذاك الكريم ديال لافوكا. و ل... وناخدو البودولوشن اللي هي الكريم دوكور دايره 3 4 3 4 0 6 3. فوالا دابا هادي هي لا كوموند ديالي، ياك هما 4 برودوي اللي عندنا. هذا محسوب كوم نوفو برودوي بوما ليفر. المهم ماشي مشكله. غادي ندوزو حنايا. هانت نحيد هادو حقاش ديجا كانوا عندي، ياك الويلدو كوكو نحيدوه. هذا وهذا شتوهم دابا هادو هما البرودوي، شتي هذا هو اللي دخلنا في الاول. وهذا عندك الكريم هيدغاتونت واللوسيون والكريم دوكور. نورمالمون خصو يكونوا في لو بري ديال 59 درهم. حنا عندنا هنايا 40 درهم 84 درهم. المهم ابخي فاش غادي نديرو لو بايمون غادي تبان لكم. هنايا لو بري ديال الكرايون راه داير 27 درهم في الكتالوج كما شرحت لكم. في الكتالوج كيكون ثمن، وعندكم هنايا في لو سيستيم ديالكم كيكون ثمن ناقص حقاش هذا هو الربح ديالكم. هنايا 21 درهم راه الربح ديالكم 4 درهم و 4 بوان. فهمتيني؟ هنايا في هادو في لي دو. المهم غادي نوريهم البوما ليفر. البري ديالو في الكتالوج شحال تقريبا داير الكلوز بوما ليفر داير الفوق. بوما ليفر داير 29 درهم، داير 29 درهم 22 درهم عندكم هنايا. المهم في لا توتاليتي ديال لي بوين هانتوما تبان لكم. عندكم خصك تجيبو هنايا في الاخر تجيبو 30 بوين. غندوزو لو بايمون.
غنشوفو دابا كيفاش نديرو التشيك اوت. ها هو دابا هنايا كيفكروكم في بروغرام في اي بي. بروغرام في اي بي خاصك تجيب 125 بوين، موراها ممكن انك تشري سوا هاد لوفر هادي اللي هنايا اللي على اليسار اولا اللي على اليمين ب 25 درهم. بمعنى انك الا كنتي نتايا غادي تجيب 125 بوين غادي تدخل يا اما الكود ديال 761341 ولا تدخل 761342 باش تستافد من هذاك العرض. الا خديتي كتالوج لا خديتي اون كوموند فيها 200 درهم ممكن تشري هاد الاليكسير هذا تاخدو ب 107 درهم. المهم كنهودو عاوتاني كنشوفو هنا الا بغيتي تكوموندي لي كاتالوج مثلا بغيتي ان كاتالوج دو بلوس تاخدو ب5 دراهم، 5 تاخد 20، 20 ب 73 ونتايا غادي هادي 100 عاوتاني حاجة أخرى. كندوزو على لا ها هما شتي هنايا ها هو ردو لنا لي بري ديال لوفر اللي عطاونا. هذا ب15 وهذا ب30، بمعنى 45 درهم اللي قالوا لنا. في سميتو وفي الكتالوج عندكم راه داير 59 درهم، بمعنى عندك 15 درهم ديال الربح، 14 درهم ديال الربح بلوتو. في لي بوين عندك 3 بلس 5 بمعنى 8 ديال لي بوين ديال الربح. هذا عليه 4، هذا عليه 4. وعندكم ان كادو ديال ماكارون. هذا الماكارون هذا جا مع هاد اللي جا مع هذا، جا مع هاد البوما ليفر كيجيكم كادو. اوكي حنايا كندوزو كنديرو لي زانفورماسيون عندنا هنايا شتيهم كيما شفتوهم. اما عندنا كتجي دابا كدير لا ليفريزون مثلا لالا هادي اللي بغيتي تموديفي لي زانفورماسيون. المهم حاولي نتيا المهم يكون هادشي صحاح، السميه الكنيه مسائل داكشي ديالكم كلشي داكشي. كتجي هنايا عندك الاس بي او اولا اون فوا باغ امانه واش يصيفطوا لك بامانه للدار اولا يصيفطوا لك الاس بي او هو اقرب بيرو دو فونت ديال اوريفلام حداكم. الا كنتو في مدينه كبيره مثلا كازا ولا داكشي كتمشي لبرونش اوريفلام كتخلص لا كوموند كتاخدها تما. حنا في المدن صغار اسفي ما كاينش كاينه كتاخدها تما صافي كدوز هادشي. ابخي كدير هنايا واش بغيتي مفاكاش ولا فيرسومون بونكار. احسن حاجه غادي ديرها فيرسومون بونكار. لي زانفورماسيون عطيتها لكم في الواتساب. الا درتي كارت بونكار غادي تعطل عليك بزاف وغادي تخصك واحد الوقت. دو بليس غادي يزيدو لك لي فري، داكشي علاش ما حتاش نتا لي فري دو بليس خاصك نتايا هادشي. هنايا عاوتاني كاين واحد دابا عندك لي فري دو مانيطونسيون دايرين 22 درهم. انت ما بديتش تخلص 22 درهم تاخد في بلاصه واحد برودوي اخر كدير فواغ لي برودوي كتعزل واحد من هادو. غير هما راه كاين لي برودوي ساويين 50 درهم 50 درهم 100 درهم وكتمي غادي. المهم هادو الا بغيتي تشدو تعاود فيه البيع ماشي مشكل. صافي كندوز كندير الطال كدير كونفيرمي او كوموندي. كدير كونفيرمي او كوموندي صافي كدوز ليك التوتاليتي وخاصك تمشي تخلص لا كوموند باش توصلك مورا تقريبا واحد 72 ساعة 48 ساعة 72 ساعة. هذا هو اللي كاين ان شاء الله. مازال نجيبو نديرو شي معلومات واحد اخرين.